السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات. اليوم إن شاء الله غادي نشوفو واحد ليكزيرسيس سور لي سويت نيميريك. داكوغ، هاد ليكزيرسيس تيبقى فالابل بالنسبة البروميير اني باك سيونس اكسبيرمونتال بيان سيونس مات، وحتى دوزيام بور لو دوزيام اني باكالوريا. داكوغ، لانه لي سويت هداكشي اللي تيكون في البروميير باك تيتعاود في دوزيام باك، كتزاد عليه غير واحد دي بروبريتي اللي قلال اللي تيتزادو. داكوغ، مي لا بليبار ديال لي كيسيون في الثانيه باكالوريا اللي تيتحطوا في لي كونترول راه بحال داكشي اللي قريتو في البروميير اني باك. سي بون. دونك على بركة الله ان شاء الله غادي نحاولوا نديروا السوليسيون ديال هاد ليكزيرسيس. دونك نقرا عليكم لي دوني. سوا u n une suite définie par u0 تتساوي 1 sur 2 u n plus 1 كتساوي هاد l'expression. Très bien. Voilà, première question, montrer que quel que soit n appartient à n, un محصورة بين 0 و 1. Donc هنايا automatiquement شنو غادي ندير؟ غادي ندير raisonnement par récurrence. D'accord. Donc première question, شنو نجي نكتب هنايا؟ Voilà, on raisonne par récurrence. D'accord. Très bien. Le raisonnement par récurrence, أول حاجة كنبدا بها هي l'initialisation ou bien la vérification pour n égale أصغر عدد كاين هنايا في هاد l'ensemble n راه هو 0. Donc pour n égale à 0 on a غير virgule on a غادي نمشي نحسب هاد u0. u0 ديجا عندي في لي دوني شحال كتساوي؟ سي 1 sur 2. دونك ها هي 1 sur 2. دوكا نتأكد واش u0 اللي هي 1 sur 2 واش محصورة بين 0 و 1. بون محصورة بين 0 و 1 لأن 1 sur 2 راه هي 0,5. دونك شنو نجي نكتب؟ u0 اللي هي 1 sur 2 راه إفيكتيفمون محصورة اونتر إلي كومبخي اونتر 0 و 1. غنكتب هنا سو كي est vrai. إذا هاد لونكادرومون راه صحيحة بور n égale 0. ندوزو دابا لليغيديتي. شنو تنجي نكتب؟ سوا كنفيكسي واحد ان ابارتير هاد لونسومبل اللي عندي هنايا. on suppose que quoi؟ on suppose ان un محصورة بين 0 و 1 et on montre فيما لقيت n نعوضها ب n plus 1 on montre ان un plus 1 محصورة بين 0 و 1. très bien. دونك هنا باش نمونطري هادي parmi les techniques اللي نقدروا نديرو هو نمشي نبين ان u1 plus 1 نبينها كبر من 0 ومن بعد نبين u1 plus 1 صغر من 1. d'accord. tout d'abord montrons que ان هادي صغر من هادي، ان 0 صغر من u1 plus 1. d'accord. ومن بعد نبين u1 plus 1 صغر من 1. نبدا بهادي u1 plus 1 بعدا شنو هي؟ ها هي فينا غادي نكتب u1 plus 1 شنو تتساوي d'après les données هي 2 fois un plus 1 على un plus 2. انا ملي تنشوف un plus 1 il est positif donc راه كبر من 0. علاش؟ لانه d'après هنا on suppose que هذيك تولي بحال لي دوني عندنا un راه كبر من 0. الا كانت un كبر من 0 دونك هنا un بوزيتيف مضروبه في 2 اللي هو بوزيتيف بليس واحد نون بوزيتيف. دونك هذا الشيء كامل اللي كاين هنا الفوق راه بوزيتيف. عاوتاني هنا بوزيتيف بليس بوزيتيف سي بوزيتيف. دونك شنو يولي عندي؟ بوزيتيف على بوزيتيف. دونك هذا الشيء كامل راه كبر من 0. دونك هذه بيناها فاسيلمون ما فيهاش مشكل. ولكن ندير جوستيفيكاسيون كار او ان مالا شنو اللي خلاني نقول ان هذا الشيء بوزيتيف هو كون ان او ان كبر من 0. او ان كبر من 0. داكوغ. تري بيان. Par la suite, de même façon, montrons que غنمشي نبين هادي u1 plus 1 صغر من 1. u1 plus 1 صغر من 1. هنا ما عنديش هنا 0. دونك ديما في الغالب ملي تنبغيو نبينو واحد
واحد الطرف صغر ولا كبر من شي طرف اخر، تنلجؤوا لا ديفيرونس، تنحسبوا او تنحدوا لو سين ديال لا ديفيرونس. اما ندير او ان بلس ان صغر من واحد وخصني نلقى داكشي نيجاتيف لانه درت هاد الصغير ناقص كبير، او بيان ندير ان موان او ان بلس ان وخصني نلقى داكشي بوزيتيف. حنا من الاحسن ديما ناخذ الكبير ناقص الصغير، من الاحسن. داكوغ. دون ناخذ ان موان او ان بلس ان، غادي نمشي نعوض ان تبقى في بلاصه او ان بلس ان، غادي نعوضها بهادشي اللي عندنا هنايا. دونك شنو غندير؟ فراكسيون دو او ان بلس ان، ولتحت شنو غادي نكتب؟ او ان بلس دو. تري بيان. هاد لا ديفيرونس باش نعرف لو سين ديالو خصني ندير توحيد المقام. شنو يولي عندي؟ او ان بلس دو، هنا او ان بلس دو موان دو او ان بلس ان على او ان بلس دو. من هنا لهنا شنو درت؟ هنا راه بحال عندنا واحد على واحد، ضربنا هاد البسط في المقام ضربناهم في هاد المقام، ان فوا او ان بلس دو سي او ان بلس دو، وهاد ان فوا هادي، دونك هادو بجوج اللي ضربناهم في ان حتى حاجه ما تشونج. داكوغ. تري بيان. من بعد شنو غادي ندير؟ نحتفظوا بهذاك المقام اللي هو او ان، باردون، بلس خاصها تكون هنا او ان بلس دو. هنا شنو تولي عندنا؟ او ان بلس دو. هنا هاد الموان ملي طلعات فوق هاد الفراكسيون هنا الله يرضي عليكم واحد الحاجه خصكم تكونوا واعيين بها. شتي ملي تتكون عندنا فراكسيون وتتكون عندنا شي اكسبرسيون هنا، ديما هنا راه عندنا اقواس، واخا ما كاينينش. دونك هاد الموان الا جينا نطلعوها الفوق وما نديروش الاقواس، خاص هاد الموان تدخل على هادشي كامل، يعني شنو تولي؟ يتبدلوا الاشارات كاملين، بويسكو عندي هنا موان. الفراكسيون ملي تتكون مسبوقه بريسيدي با موان، راه بحال عندنا دي بارونتيز مسبوقين بموان. دونك شنو ندير؟ موان دو او ان موان زان. اما الا بغيت تكتب هادي بحال هكا تكتبو ودير الاقواس. داكوغ. دونك هادي الله يرضي عليكم، لانه بزاف التلاميذ كيدير موان هنايا كيكتب دو او ان بلس ان، ما تيبدلش هنايا لي سي، وبالتالي تيخطا. هنا باردون سي دو. فوالا. من بعد شنو غادي ندير؟ جو سامبليفي الفوق، لتحت شنو يولي عندي؟ او ان بلس دو، او ان موان دو ان سي موان او ان، و دو موان ان سي، دونك تولي عندنا ان موان او ان، ان موان او ان. دونك شنو تنلاحظ انا هنايا؟ كنلاحظ انه هادشي كيف داير الي بوزيتيف. علاش؟ او ان بلس دو راه بوزيتيف، لانه او ان ديجا حنا او ان راه عندنا بوزيتيف، بوزيتيف بلس بوزيتيف، دونك هادشي راه بوزيتيف. وهاد لا ديفيرونس باش نعرفو كي داير خصني نشوف نكومباري ان مع او ان. انا ديجا عندي دابخي لي دوني ان راه كبر من او ان، دونك الا كانت ان كبر من او ان، هاد العدد الاول كبر من الثاني، دونك لا ديفيرونس الي بوزيتيف. بوزيتيف على بوزيتيف سي بوزيتيف. ندير كبر من زيرو نجوستيفي. جوستيفيكاسيون نقدر نقول ان او ان محصوره من زيرو و ان. او ان كبر من زيرو جوستيفي ليا ان هادشي راه بوزيتيف، وواحد كبر من او ان جوستيفي ليا هادشي راه بوزيتيف. بوزيتيف على بوزيتيف سي بوزيتيف. دونك شنو غادي نقول هنايا؟ دونك بيان دو غيكون ان كبر من هادي، ياك؟ بمعنى او ان بلس ان راه صغر من واحد. دونك دابا شنو غادي ندير؟ دونك في هاد الحالة غادي نقدر نستنتج ان او ان بلس ان، داكوغ، راه محصورة بين زيرو و واحد. وفي الاخر تنكتب واحد لافراز، دونك دابخي لو برانسيب دو ريكيرونس او نا، ونكتب كيلكو سوا ان ابارتي ان او ان محصورة بين زيرو و ان. نكتبها هنا تحت من هاد لافراز هادي، ضروري نكتب هاد لافراز، دونك دابخي لو برانسيب دو ريكيرونس، ونكتب هادشي اللي عندي في لا كيسيون. انا ما غاديش نكتبها غير باش نربح شوية الوقت. غادي نمشيو لكيسيون 3. montrer que quel que soit n appartient à n. فوالا هادي كاين اللي غير تيشوف كيل كو سوا ان ابارتيان تيفكر في الريكيرونس، راه ماشي ديما النهار تاعك. بوتيتر بعض المرات نقدروا نلقاو طرق سريعه بحال هنايا باش نبين هادي. نقدر نحسب غير لا ديفيرونس وخاصني نلقى هاد الريزولطا، ننطلق من هنا باش نوصل هنايا. دونك كيسيون 2 شنو نجي نكتب؟ سوا ان ابارتيان ان، حتى انا نسيت ما كتبتيش هادي راه ما كاينش مشكل، لان هو نحكرو شويه على لي ديمونستراسيون. مي البلوز امبورطون هو انه ملي دير او ان بلس ان موا او ان خاصها تخرج لك هاد الريزولطا هنا. دونك غنمشي نعوض او ان بلس ان هي هادي، ياك؟ دونك باش غادي نعوضها؟
غادي نعوضها ب 2 او ان بلس 1 على او ان بلس 2 مزيان موان او ان. من بعد شنو غادي ندير توحيد المقام. هذا دونك لانه هنا بحال عندنا او ان على واحد، الا ضربنا هادو بجوج في واحد غيبقى هذاك كما هو على او ان بلس 2 موان، وهنا او ان وواحد بجوجهم نضربهم في هذا المقام. مشاتو لي عندي او ان مضروبه فاش في او ان بلس 2 ولتحت واحد مضروب في هذا تبقى ليا او ان بلس 2. غنحتفظو بالمقام اللي هو او ان بلس 2 والفوق شي ولي عندي 2 او ان بلس 1 موان او ان. منزربوش منديرش ديفلوبمون دابا نديفلوبي ونسامبليفي داكشي اللي كاين الفوق. غتولي عندي او ان بلس 2 او ان غادي تبقى في بلاصتها بلس 1 غادي تبقى في بلاصتها موان او ان في او ان راه هي موان او ان او كاري ياك. موان او ان فوا 2 سي موان 2 او ان. سي بون. من بعد شنو غادي ندير هنا تولي عندي موان او ان او كاري نبدا بها هي الاولى. هاد 2 او ان مشات مع هادي نقدر غادي نخليها كومسا منزربش ندير 1 موان او ان او كاري. هنا شولا تيبان ليا كتبان ليا هاد الفوقاني راه ايدونتيتي ماركابل. هاد 1 راه بحال عندنا 1 او كاري دونك نقدر نكتبها هي 1 موان او ان فاكتور 1 بلس او ان على او ان بلس 2. وهادي هي الريزولتا اللي باغي نوصل ليه هنا. دونك تنكونو جاوبنا عليها اي سي تيرميني. كنمشيو لكيسيون 3. ديدوير كو او ان اي كرواسونت. الله يرضي عليكم بالنسبه لا مونوطوني ديال لا سويت كاين عندنا بزاف طرق باش نبينو واحد السويت باش نحدو ليها المونوطوني بصفه عامه سواء كرواسونت ولا ديكرواسونت. اما كنستعملو لا ديفيرونس او ان بلس 1 موان او ان، ولا بعض المرات شنو تنستعملو نقدرو نستعملو كومسا او ان بلس 1 على او ان ونشوفو هادشي واش كبر من واحد ولا صغر من واحد. الا كان كبر من واحد لا سويت الي كرواسونت، الا كان صغر من واحد لا سويت الي ديكرواسونت. كان عندنا ايكال 1 لا سويت الي كونستانت ou bien stationnaire. D'accord. تنقولو واحد سويت ستاسيونير اللي تيكون عندنا الكونستيون كيساوي واحد بيان سور كيلكو سوا ان ابارتي ان. كاين دوطخ ميثود غادي تشوفهم تيكونوا خاصين بالثانيه بكالوريا مرتبطين بلي فونكسيون اكسيتيرا. فوالا مي البلوز امبورطون الميثود اللي تنستعملها بزاف هي لا ديفيرونس. هنا غنستعملو لا ديفيرونس بيسكو قال لي ديدوير وانا في الكيسيون اللي فاتت درت لا ديفيرونس. وهذه تتفكرني بالطريقه ديال اللي كنستعملو باش نعرفو لا مونوطوني ديال لا سويت. غادي نستعمل غير هاد الريزولتا. شنو نقول دابخي كيسيون 2 اون غنكتب هادشي كامل اللي عندي هنايا او ان بلس 1 موان او ان شنو تتساوي 1 موان او ان فاكتور 1 بلس او ان على او ان بلس 2. اذا انا باش نعرف هنا او ان كي نبين راه كرواسون خصني نبين هادشي راه بوزيتيف، بمعنى خصني هاد ليكسبرسيون خصني نبينها بوزيتيف. حنا شنو تنعرفو على او ان دابخي الكيسيون الاولى او ان راه كومبري اونتر 0 و 1 دونك غنستغل هادي. داكوغ او ان هنا راه بوزيتيف دونك هذا غادي يكون بوزيتيف لانه بوزيتيف بليس بوزيتيف سي بوزيتيف. عاوتاني او ان بوزيتيف بليس بوزيتيف دونك هذا حتى هو بوزيتيف. بقى لي هاد لا ديفيرونس 1 عندي كبر من او ان الي سوبيريور او ان صافي دير ملي تتكون 1 سوبيريور او ان العدد الاول كبر من الثاني لا ديفيرونس تيكون تو بوزيتيف. دونك هادشي كامل راه بوزيتيف. تنكتب كبر من 0 ونقول كار جوستيفي ان او ان محصوره بين 0 و 1 هادي سوفيزونت باش نمونطري ان هادشي راه سوبيريور ستريكتومون 0. دونك انا شنو تنقول دونك او ان اي كرواسونت و تنكونو سالينا لا ريبونس ديالنا. داكوغ سي بون. ناخدو ورقه واحده اخرى. غادي نمشيو لا كيسيون لا كيسيون 4. شنو عطيني في الكيسيون 4 عطيني واحد لا سويت واحده اخرى في ان ها باش نديفينيها كيلكو سوا ان ابارتي ان. قال لي كالكولي في 0 هادي ساهله دونك ندير 4 ا عندنا في 0 غادي نحسبها من هنايا
في زيرو يعني نمشي نعوض ان بزيرو. هنا زيرو هنا زيرو هنا زيرو. شنو تولي عندي؟ اي زيرو موان ان سور اي زيرو بلوس ان. اي جو رومبلاس اي زيرو. اي زيرو دابخي لي دوني هاهي تساوي واحد على جوج. هي واحد على جوج ناقص واحد. واحد على جوج زائد واحد. هنا الفوق اللي درنا توحيد المقام غتخرج لي موان ان سور دو. قالكم تأكدوا. هنا درنا توحيد المقام سي اون ريديو او ميم دو ماتور اون اورا 3 سور 2. تري بيان. من بعد ناخد هذا نضربو في لانفيرس ديال هذا تخرج لي موان 1 سور 3. او بيان نقدر غير هادو نشطب بلا ما هادو نكتب ديريكتومون موان 1 سور 3 اي سي تيرميني. داكوغ. في ان دو ميم فاصون شنو نجي نكتب؟ هي يو واحد موان ان على يو واحد بلوس ان. يو واحد يلا لقيناها. او باردون يو واحد اتون دونك خصنا نلقاو يو واحد. يو واحد باش نلقاها خاصني فوالا. دونك هنايا ما لقيناش مشكل لانه عندنا هنا اي واحد. دونك انا باش نكمل خصني نمشي نحسب اي واحد. يا اونا اي ان. ها اي ان من نجبدها شنو تتساوي؟ تساوي دو اي زيرو بلوس ان على اي زيرو بلوس دو. ونعوضو. دونك شنو يولي عندي؟ دو فوا ان دومي بلوس ان. وهنا ان دومي بلوس دو. دو تخسرنا تبقى لي على دو. هنا درنا توحيد المقام تكون عندنا 5 سور دو. شنو تولي عندي ابخي؟ غتولي عندي دو فوا لانفيرس ديال هذا اللي هو دو سور 5. يعني تولي عندي 4 سور 5. 4 سور 5. غادي ناخد هاد يو ان ونجي نعوضها هنايا. دو في شنو تولي عندي؟ يو ان اللي هي 4 سور 5 موان 1. وهنا شنو تولي عندي؟ 4 سور 5 بلوس 1. هادي اللي درنا توحيد المقام تولي موان 1 سور 5. وهنا اللي درنا توحيد المقام تولي 9 سور 5. اما ناخد هذا نضربو في لانفيرس ديال هذا او بيان نقدر هاد 5 نشطب عليها مع هاد 5 ونكتب ديريكتومون موان 1 سور 9. اي سي تيرميني. دابا غادي نمشي كيسيون 4 بي. L'élément entraîne Vn est une suite géométrique d'horizon 1 sur 3. C'est bon. Donc, باش نبين Vn c'est une suite géométrique كنطلق من Vn plus 1. Vn عندي هي هادي. كنمشي هنا شنو ندير؟ Un غادي نعوضها ب Un plus 1. فين ما لقيت ان نعوضها ب Un plus 1. هنا تولي عندي Un plus 1 plus 1. Très bien. Un plus 1 moins 1. غنمشي نعوضها. D'accord. فوالا. وبعض المرات تقدر هاد ان بلس ان موان 1 تكون حسبتيها فشي بلاصه. اي دايوغ جو كخوا بحال حسبتها غنكون حسبناها هنا فشي بلاصه جو كخوا. هاهي فين غير هو درنا ان موان ان بلس ان كانت خرجت لينا هاد الريزولت. حنا الا مشينا درنا هذا شنو هاد ليكسبرسيون هادي الله يرضي عليك راه هي لوبوزيت ديال هادي. دونك الا عارف انا هادي كتساوي هاد ليكسبرسيون بغيت نعرف هادي دونك نمشي ندير غير لوبوزي ديال هادي غتولي عندنا ان موان 1 على ان بلس 2. يعني هادي اللي مشي نحسبنا خصنا نلقاو ان موان 1 على ان بلس 2. حنا غادي كاع نعاودو الكالكول من الاول ماشي مشكل. دونك راه الا بغينا نستغل هادوك الريزولطا ما كاينش مشكل نجيو ديريكتومون نكتبو هنايا. غنجي هنا شنو ندير؟ 2 ان بلس 1 على ان بلس 2 موان 1 ولتحت de même façon 2un plus 1 على un plus 2 plus 1. نديرو توحيد المقام فوق شنو يولي عندي هنايا 2un plus 1 موان هاد موان 1 نضربها دونك كتولي عندنا ولا ما نزربش كلشي يتبع معايا un plus 2 موان 1 sur 1 هادو بجوج نضربهم في هاد ليكسبرسيون شنو تولي عندي un plus 2 على ان بلس 2. ما كندير غير في توحيد المقام. تري بيان. تحت دو ميم فاصون 2 بلس 1 على ان بلس 2 بلس هنا واحد على واحد بجوج نضربهم في هذا تولي عندنا ان بلس 2 على ان بلس 2. يعني حتى هنا درنا غير توحيد المقام. من بعد شنو يولي عندي
هنايا ندير كسر كبير لتحت المقام واحد هو ان بلس دو، فوق ندير هادي ناقص هادي. هنا راه بحال عندنا اقواس، إلا حيدنا الأقواس موان تدخل على هادشي تبدل الإشارة هنا. دونك نكتب ديريكتومون دو أو ان بلوس ان موان أو ان. بويسكو مبغيتش ندير الأقواس غنبدل هاد الإشارة لي كاينة، لأنو عندي واحد الموان تولي هنا موان دو. داكوغ، لتحت فالي ان. هنا دو ميم فاصون واش غتولي عندي هنايا، غنحتفظ بالمقام لي هو أو ان بلوس دو، وهنا الفوق غتولي عندنا دو ان بلوس ان دو أو ان بلوس ان بلوس أو ان بلوس دو. من بعد نقدر غادي نشطبها على هادي، وهادي قاعده عقلوا على الله، ديما تكون عندك ا على بي وهنا عندك سي على بي، تيكون عندك نفس المقام هنا وهنا، نقدر هادو غير شطب عليهم نكتب غير ا سور سي. هادي عقلوا عليها. داكوغ، او لا تاخذ هذا تضربو في الانفيرس ديال هذا، راه في الاخر تخرج لك ا على سي. دونك سي ميو نشطب هذا على هذا وصافي ونتهنى. اذا انا نقدر نشطب على هذا مع هذا نفس المقام. يبقى لي غير هادشي اللي كاين الفوق ندير ليه لا سامبليفيكاسيون. دو او ان موان او ان سي او ان، و 1 moins 2 c'est moins 1. ولتحت شنو غيكون عندي 2 un plus 1 c'est 3 un و 1 plus 2 c'est 3. مزيان. شي يبقى من بعد تولي هنا نقدر نفاكتوريزي ب 3 تولي un plus 1 والفوق شنو يكون عندي un moins 1. هادي تنلاحظ انه جو كخوا راه هي 1 sur 3 un moins 1 sur 1 plus 1 اللي هي exactement 1 sur 3. هادي كاملة شنو هي؟ هادي كاملة راه هي في ان. دونك راني لقيت في ان بلس 1 كتساوي 1 sur 3 في ان، بمعنى في ان est une suite géométrique de raison 1 sur 3. داكوغ، وحنا دايوغ عطاونا الغيزون 1 sur 3، دونك ضروري في الاخر خصني نلقى 1 sur 3 في ان. الا ما لقيتش 1 sur 3 في ان راه عندك شي خطا في شي بلاصة. سي بون. Question هنايا 5A. Détermine Vn en fonction de n. Donc أنا شنو نجي نكتب؟ يلا لقيت أنا Vn est une suite géométrique. Vn est une suite géométrique de raison quoi? De raison 1 sur 3, ياك؟ Très bien. Donc, et de premier terme, ضروري. ملي تنبغي نلقى Vn en fonction de n نحدد حتى le premier terme. Et de premier terme في زيرو شحال لقينا قبيله في زيرو؟ كنا حسبناه في ا في زيرو. في زيرو كنا لقينا موان 1 سور 3 موان 1 سور 3. تأكدوا لأنه إلا غلطنا هنا راه غنغلطو عاوتاني حتى في هاد لا كيسيون. سي بون، داكشي عندنا مزيان. فوالا سي تري بون، مزيان هادشي. دونك دابا شنو غادي ندير؟ دونك غنكتب في ان اون فونكسيون دو ان. ها هي هادي سويت جيومتريك. دونك ها كيفاش نكتبو في ان كتساوي في زيرو في الغيزون اللي هو 1 sur 3 على لا بيسونس هذا موان هذا ان موان زيرو. من بعد جو رومبلاس في ان ايكال في زيرو هي موان 1 sur 3 مضروبة فاش في هادي اللي هي 1 sur 3 على بيسونس ان. نقدرو نخليو الريزولتا بحال كون نقدرو نسامبليفي، لأنو 1 sur 3 مضروب في هادي راه بحال عندنا هنايا 1 sur 3 على بيسونس ان. دونك شنو غندير؟ في ان هاد الموان نخليها في بلاصة، وهاد 1 sur 3 مضروبة في 1 sur 3 على بويسونس 1 نقدر نكتبها كوم سا 1 sur 3 على بويسونس 1 بلس 1. فهمتو علاش؟ لأنو هادي مضروبة في هادي راه هنا راه بحال عندنا، راه نبينها ليكم هنايا بحال عندي 1 sur 3 على بويسونس 1 فوا 1 sur 3 على بويسونس 1. دو بويسونس عندنا ميم باز، نحتفظو بلا باز ونجمع هذا مع هذا تعطيني 1 بلس 1. سي تيرميني. بغيت توقف هنا راه تيبقى داكشي صحيح، ومن الأحسن نكتبها كوم سا. دابا شنو غادي نديرو؟ غنمشي للبي مونطخي كو ان او ان تتكتب اون فونكسيون دو في ان. تري بيان. انا ديجا او ان الى رجعت لهاد الغولاسيون اللي عندي في ان مكتوبه اون فونكسيون دو او ان، و في ان لقينا سويت جيومتريك. دونك نورمالمون مادام عطاني هاد الكيسيون هادي في الغالب كينتظر مني في كيسيون واحده اخرى انني نكتب او ان اون فونكسيون دو ان. او ان نكتبها اون فونكسيون دو ان. دونك حنا كنطلبوا مني مثلا نكتب او ان، هنا في ان كتبنا اون فونكسيون دو ان.
تري سامبل لانه عارفين في ان راه جيومتريك، وحتى الا كانت اريثميتيك عندنا قاعده سور بلاصه نكتبوها. مي الا كانت شي سويت ماشي جيومتريك وماشي اريثميتيك وقال لي كتبها اون فونكسيون دو ان، في الغالب هذيك ماشي في الغالب، ديما تنعطوا هذيك لا سويت تكون عندها علاقه بلا هذيك لا سويت جيومتريك ولا اريثميتيك. بحال هنايا هاد الغولاسيون كتربطهم بجوج. دونك انا الا قال لي كتب لي باغ اكزومبل يو ان اون فونكسيون دو ان وانا عارف يو ان ماشي جيومتريك وماشي اريثميتيك، اول حاجه كندير هو نمشي نكتب يو ان اون فونكسيون دو في ان. وملي تنكتبها اون فونكسيون دو في ان، من بعد هذيك في ان تنعوضها بالاكسبرسيون ديالها وتنكون كتبت يو ان اون فونكسيون دو ان. دونك هما يساعدوني هنا. عوض يجي يقول لي هنايا ديريكتومون كتب يو ان فونكسيون دو ان، بعدا قال لي في الاول مونطري ان يو ان تتكتب على هاد لا فورم بمعنى يو ان فونكسيون دو في ان. حنايا لي تري سامبل باش نجاوب على هذا ننطلق من هنا 5 بي. دونك شنو نجي نكتب اون في ان شنو تتساوي هي يو ان موان زان على يو ان بلس ان. هنا عندنا في ان فونكسيون دو ان، حنا بغينا يو ان هي اللي تكون هنا وفي ان تكون في هاد البلاصه. شنو تندير هنا في ان راه بحال عندنا في ان على واحد، نضرب هادي في هادي وهادي، يعني هذيك الغولاسيون برودوي اون كخوا، برودوي اون كخوا. دونك نضرب هادي في هادي، شنو تولي عندي؟ تولي عندي في ان مضروبه في يو ان بلس ان، وهاد التعبير في ان غتولي عندنا يو تبقى يو ان موان زان. من بعد نديفلوبي تولي عندنا في ان فوا يو ان بلس في ان فوا ان سي في ان كتساوي ان موان زان. من بعد غادي نجمع اليو ان في هاد الجهه، تولي عندي هنا في ان يو ان موان يو ان، وفي ان نحولها الجهه الاخرى تولي موان زان موان في ان. تري بيان. نفاكتوريزي هنا بيو ان باش تبقى تبان ليا يو ان مره واحده. دونك شنو يولي عندنا؟ في ان موان زان مضروبه في يو ان، وهنا تولي عندي موان زان موان في ان. من بعد شنو نقدر ندير هنايا؟ ندير يو ان شنو تتساوي موان زان موان في ان. علاش؟ على في ان موان زان. واش ميم ريزولتا اللي عندي هنايا؟ ماشي ميم ريزولتا. دونك شنو نقدر ندير هنايا؟ نقدر هنا الفوق نعمل نخرج واحد الموان على برا، تولي موان وهنا تولي ان بلس في ان ياك، ولتحت عاوتاني نخرج واحد الموان على برا وندير ابواز. شنو تولي عندي؟ نقدر هادي نرجعها موان في ان بلس ان، ولا عوض نكتبها كومسا ندير هنا ان وهنا موان في ان تجيني هي هادي. داكوغ. من بعد شنو نقدر ندير؟ هاد الموان بعد الله يرضي عليكم واحد الحاجه اللي هي تري امبورطون، هو انه هنايا ملي قسمنا على في ان موان زان، خاص في ان موان زان في الحقيقه تكون ديفيرون دو زيرو. بمعنى هنايا لا كيسيون هنايا ما عندناش شي معطى اللي تيساعدنا باش نقولوا فوالا هادي راه ديفيرون دو زيرو. مي فوالا ونورمالمون خص تكون شي كيسيون هنايا بحال هنايا. لي بروف هاد الباساج من هنا لهنا ما تيحكموش عليه بزاف. داكوغ. مي الا بغيت تبين ان في ان موان زان ديفيرون دو زيرو خصك تبينها بار ريكيرونس باغ اكزومبل ان في ان راه ديفيرون دو ان. داكوغ. نورمالمون خاص لا كيسيون تكون هنا. ما كايناش لا كيسيون هنا دونك سي با غاف. دونك هنا غادي دير باساج فوالا هنا، ويمكن ليك تقول في ان هنا راه ديفيرون دو ان غير جوستيفي انه واخا انت راه بوتيتر ما عارفش كاع لا جوستيفيكاسيون ديالها، المهم غير شير ليها او موان بعدا شير ليها. داكوغ. انا في ان ديفيرون دو ان صافي انه هاد المقام راه ديفيرون دو زيرو. داكوغ. سي بون. فوالا. و نورمالمون خاصنا نمشيو نديرو لا ديمونستراسيون، مي سي با غاف. لا بليبار ديال لي بروف هاد الباساج ما تيعطوش اهميه، يسوفي انك تسينيالي ان هادي راه ديفيرون دو ان وصافي. من بعد شنو غادي نديرو هنا الله يرضي عليكم؟ هاد الموان غادي تمشي مع هاد الموان، شنو يبقى ليا؟ تبقى ليا ان بلس في ان، وهاد موان في ان بلس ان نقدروا نغيرو الترتيب نكتبوها هي ان موان في ان، وحنا وصلنا للريزولتا اللي طالب منا. داكوغ. دونك كاين اللي تيوصل لهاد الريزولتا تلقى مختلف عليه تيقولك عندي شي خطا. نو ما عندك لا خطا لا والو. فوالا كيفاش وصلنا للريزولتا اللي بغينا. عملنا بواحد الموان هنايا، من بعد عاوتاني خرجنا واحد الموان هنايا كتبنا كومسا. داكوغ. ومن بعد الموان تختزلت مع الموان مشات مع الموان بقى ليا هادي على هادي. فوالا هادي فينا اي سي تيرميني. داكوغ. تري بيان. دابا غادي نمشيو للكيسيون الاخرى. الكيسيون الاخرى شنو فيها؟
déduire que quel que soit n appartient à un كتساوي هادشي فوالا دونك ان ديجا يلاه كتبناه en fonction de Vn دونك غنستغل هادي شنو غنجي ندير اون هادي كيسيون 5 سي ياك اون quel que soit n appartient à n عندنا un مالا كتساوي Vn plus 1 على 1 moins Vn اي ايضا Vn شنو تتساوي d'après ce qui précède Vn كنا لقيناها بلاتي نشوف ها هي فين هي هادي Vn كتساوي moins 1 sur 3 à la puissance 1 plus 1 او باردون moins على برا صافي سي بون هادشي لقينا دابا شنو غادي ندير غنمشي نعوض Vn نعوض هنايا دونك غتولي ان شنو تتساوي Vn نعوضها بهادي تولي moins 1 sur 3 à la puissance 1 plus 1 plus 1 لتحت تولي عندنا 1 moins 1 sur 3 à la puissance 1 plus 1 سي بون انا شوفو الريزولتا اللي عاطيني خصني نوصل ليها هنا تيبان لي كاين غير على بويسونس 1 بالنسبه لهاد البويسونس هنا عندنا على بويسونس 1 بلس 1 دونك غنمشي نفكك هادي نفككها وهادي نفككها باش تبقى غير على بويسونس 1 وهنا على بويسونس 1 دونك شنو نقدر نجي نكتب هاد الموان نخليها في بلاصه وهادي نقدر ندير 1 sur 3 نخرج على برا فوا 1 sur 3 على بويسونس 1 بلس 1 داكوغ دو ميم فاصون هنا 1 تبقى في بلاصه وغادي نفكوها تخرج واحد 1 sur 3 على برا fois 1 sur 3 à la puissance n من بعد شنو غادي ندير نفكروا في توحيد المقام فكروا فاش في توحيد المقام فوالا هاد ليكريتور هادي نقدر نكتبها كوم سا شوف معايا نقدر ندير هاك موان ياك ولا ديريكتومون نقدر نكتب كوم سا 1 sur 3 نخليها كيف ما هي 1 sur 3 على بويسونس 1 وهاد لو 1 نقدر نكتبها هي 3 sur 3 داكوغ دو ميم فاصون هنا 1 نقدر نكتبها هي 3 sur 3 3 sur 3 هي 1 moins 1 sur 3 نضربها في 1 sur 3 على بويسونس 1 مزيان من بعد شنو غادي ندير الفوق هنا الفوق نقدروا هنا نفاكتوريزي ب 1 sur 3 الا فاكتوريزيت بها هنا ب 1 sur 3 شنو يولي عندي غتبقى لي هنايا موان هادي موان 1 sur 3 على بويسونس 1 وهنا تبقى لي واحد 3 جي فاكتوريزي بار 1 sur 3 لتحت عاوتاني جو فاكتوريز بار 1 sur 3 اللي ما عجبتوش فاكتوريزاسيون بار 1 sur 3 يدير غير توحيد المقام يدير كسر واحد وقسم هنا على 3 ولا على 3 انا نوضحها هنا دونك بعدا نكمل هاد الطريقه هنا عاوتاني فاكتوريزي ب 1 sur 3 غتبقى لي 3 موان كوا 1 sur 3 على بويسونس 1 هادي غادي تمشي مع هادي وغتبقى لي هادي على هادي وهاد ليكسبرسيون هي داكشي اللي طالبين منا هنايا il suffit غير هنا نبدلو نشونجو لوردر شنو نجي نكتب 3 نبدا بها هي الاولى اللي نتبع هاد لو تايم موان 1 sur 3 على بويسونس 1 وهنا غادي نخليها في بلاصه 3 موان باردون هنا يا بلاتي كاين شي حاجه ماشي تالي فوالا موان ما كاينش عندنا مشكل هنا بلوس فوالا سي بون لانه هنا عندي موان الفوق وعندي بلوس لتحت نشوفو لا يكون شي ايرور هنايا كاين واحد ليغور هنايا هنا ملي نعوض ب فين ديجا كاين عندي واحد الموان وملي غادي نعوض بهاد موان 1 sur 3 هنا راه تولي عندنا بلوس دونك هنا تولي عندي بلوس هنايا بلوس هنايا بلوس دونك صافي سي بون الامور مزيان غتولي 3 بلوس 1 sur 3 على بويسونس 1 داكوغ اي سي تري بيان هادي هي الريزولتا اللي بغاوها كاين اللي كيوصل لهاد البلاصه تقول فوالا انا عندي شي خطا في شي بلاصه وما نشوف فين واصل نو هادي تكمل على فا توصل لهاديك الريزولتا اللي طالبين منك
خاص غير الكالكول ديالك تكون الامور مضبوطه راه توصل للريزولتا اللي طالب منك. كاين اللي الله يرضي عليكم ما يوصل لهاد المرحله هادي، هاد المرحله ما غاديش يفاكتوريزي ب 1 سور 3 تقدر ما تبانش ليه، يقدر يكمل بهاد الطريقه هادي. نقدر هاد الفوق هنا ندير توحيد المقام شي يولي عندي موان ندير واحد الكسر مقام واحد ناخد هو 3 ياك، وهاد اللي كريتيو هذا نقدر نكتب بحال هكا، يعني هذا كله نقدر نكتبو كومسا، هذا على 3 بلوس هاد لو 3 اللي عندنا هنايا، يعني نقدر هاد النيميراتور كامل نكتبو على هاد الشكل 3 نجي نكتبها كاع على الوسط فوالا. دو ميم فاصون هادي نقدر نكتبها كومسا، هي 3 بلوس 1 سور 3 لا بويسونس 1 كلشي على 3، بعد 3 تمشي مع 3 وغادي تخرج ليا فينالمون هاد الريزولتا هادي. D'accord? Chers élèves, merci infiniment à votre attention et je vous donne rendez-vous la prochaine fois, Inch'Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.